السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان الأخوات المتابعين، تحياتي لكم جميعا. اليوم أنا كنحوط على الزيتون تنكربل، شاركت معكم مع الإخوان هذا الفيديو. والإخوان هذه هي حياتنا في البادية كما تتشوفوا. ضروري الإخوان البادية خاصك تشقى، خاصك تكربل، خاصك تخدم، ضروري، ماشي غير ساهل. وكون في البادية أصحاب البادية راه صراحة الله يحسن العوان ديالهم، راه عندهم واحد المجهود تيبدلوه كبير الإخوان. علاش؟ خاص ضروري الزيتون ما تهليتيش فيه ما غاديش يجيب لك، ضروري خاصك تعب وتضرب عليه تماره باش كل عام يجيب لك داكشي اللي قسم الله. ضروري الاخوان. وواحد المعلومة الاخوان اللي عندهم الزيتون ضروري تكربلوا عليه في هذا الوقت. تكربل الاخوان راه تيبدا من شهر 11 حتى لشهر 2 وتقريبا حتى شهر 1 النص ديالو كاع من الاحسن. علاش شهر 2 وشهر 3 القدام تيبدا الزيتون في التزهير ديالو؟ خاصو ضروري الزيتونه تكون مهلي فيها. الزيتونه بحال شي واحد البقرة، تهليتي فيها غتعطيك الحليب، ما تهليتيش فيها ما غتشوف لا حليب لا حتى شي حاجة. حتى الزيتونه بحال ما. اول حاجة خاصكم تسقيو مزيان، الا عندكم بعض الشجيرات تهلاو فيهم بالماء، ضروري. الماء راه هو الدواء، الماء فيه جميع الادوية. كاين بعض الناس كنعرفهم غير تيدفعوا غير الماء كل عام تيهزوا الصيف، وكاين بعض الناس تنشوفهم تيديروا الدواء ولكن عندهم الماء قليل وما كايناش النتيجة. يعني الماء راه داير عليه كلشي. وبالنسبة للزيتون البلدي، هذا راه الزيتون البلدي الاخوان اللي عندنا كامل اللي كتشوفوا. المهم الاخوان ونتمنى نفيدكم في بعض المعلومات اللي ما كنتوش عارفينهم. تابعوا معايا، انا غتنحاول على الزيتون او تنكربل. وتحياتي لكم جميعا، وتبارك الله على الناس اللي كيدعمون ديما وتيشجعوني، تبارك الله عليكم. انا عارفه الاخوان هذا المحتوى ديالي هادف واحد شوية، ما كيتفرجوش فيه الناس بزاف. مهم ما تنسوناش بعدا بالاشتراك ديالكم اللي تيشوفونا اول مرة، ديروا like للفيديو باش يطلعوا يشوفوا ناس اخرين زوينين بحالكم، وفعلوا زر الجرس باش اي فيديو حطيتو توصلوا به. وان شاء الله غادي نحاول نبقى دائما نحط لكم فيديوهات دائما، بقاو معايا. واحد المعلومة الاخوان ضرورية خاصكم تركزوا عليها باش تكربلوا، ما تسقيوش ديك الساعة، خليو ضروري واحد يومين ولا 3 ايام ولا حتى سيمان التربة مزيان، ضروري تيموت كاع داكشي اللي فيها عاد باش تسقيو. وتيموت هذا الربيع حتى هو راه تيشرب الماء. وهادشي الاخوان ديال التكربيل وهادشي ديال الخدمة راه تيبغي الخاطر والصبر. وحاولوا على هاد الشبيكه، هي الشبكة ديال الزيتون، ها هي هذه تسمى الشبكة، شفتوها هذه حاولوا عليها شوية في التكربيل ما تضربوهاش. مازال دابا واخا تقيسوها شوية في هذا الوقت ماشي مشكل، علاش باقي الوقت. هذه خاصها ما تضربش في الوقيته ديال التزهير ديال الزيتون في شهر 3، في هذه الوقيته من الاحسن ما يكربش كاع الانسان. الحفرة كيفاش طلعات في التكربيل، داكشي زوين وتا الشجرة تتنفس مزيان، تترتاح مع راسها مزيان. وشاركت معكم الاخوان هذا الفيديو على البادية وعلى التكربيل. لا قدرت المجهود راه شوية نفسي زيد، راه حيتاش كنت خدام التكربيل راه فيه تامر الاخوان. لا قدرت هذا المجهود وداكشي تفاعلوا الاخوان مع الفيديو. تحياتي لكم وتحياتي للعقول الراقية، تبارك الله عليكم. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. وكان معكم محمد على قناة ريحه البادية. السلام عليكم.